حياكم الله اخواني اخواتي. اليوم عندنا حلقه جديده بنتكلم عن منتج جديد اللي هو عباره عن كاميرا Q2N 4K من شركه زوم. بنتكلم ان شاء الله عن خصائص الكاميرا، بنشوف معاكم شو محتوى العلبه وشو السبب اللي خلاني اشتري الكاميرا هذه. تابعوني. قبل لا افتح العلبه ونشوف محتوياتها ونشوف الكاميرا وخصائصها، بغيت اتكلم عن الشركه نفسها اللي هي شركه زوم. مثل ما انتم عارفين معظم الكاميرات المعروفه تي من شركات اللي هي مثلا سوني، كانون، سامسونج. بس شركه زوم هي شركه يابانيه تاسست في عام 1983، متخصصه في منتجات تسجيل المحتوى الصوتي، بالذات الادوات اللي يستخدمونها الموسيقيين. عندهم 50 موزع خارج اليابان ومنتجاتهم تنباع في 130 دوله. اخر منتج طلعوا بهالكاميرا اللي هي Q2N 4K، وهي عباره عن دمج لكاميرا ومايك شديد الوضوح. طبعا المعلومات هاي كلها انا عرفتها من خلال البحث وانا ادور على كاميرا ممكن استخدمها في تصوير محتوى القناه. فتعالوا معي خلونا نفتح العلبه ونشوف الكاميرا ونشوف شو محتويات العلبه. مثل ما تشوفون هذه الجهه الاماميه من العلبه فيها صوره للكاميرا، كاميرا للموسيقيين، بحكم ان الشركة تنتج معدات للموسيقيين، تصوير فيديو 4K بجودة صوت عالية جدا. نحن لصناع المحتوى. هني صورة جانبية للكاميرا. هني في الخلف عندنا خصائص الكاميرا: تصوير جودة 4K 30 فريم، تقنية ال HDR، تصوير سينمائي 24 فريم، تصحيح لتشويش العدسة بنسبة 100%، 5 مستويات للرؤية، 12 إعداد مسبق للمشاهد، ستيريو مايك بلت ان، تسجيل للصوت 24 بت 96 كيلو هرتز، وتعمل على بطاريتين AA. هني طبعا ذاكرين اللي هو محتويات العلبة اللي بنشوفها مع بعض. صورة من الخلف للكاميرا. هني هذه قطعة تنشرى بشكل مستقل، تقدر تحط فيها 4 بطاريات AA، فيصير مجموع البطاريات 6 بطاريات عشان وقت التسجيل يكون أطول. وحاطين هني بعد جدول يذكر وقت التسجيل اللي يسمح لك فيه بناء على عدد البطاريات اللي قاعد تستخدمها، سواء كان 1080 30 فريم أو 4K 30 فريم. الجدول هذا يوضح إذا كان بطاريتين، وهالجدول يوضح إذا كان في 6 بطاريات باستخدام القطعة هذه. تم التصميم من شركة زوم في اليابان والتجميع في إندونيسيا. أوكي، خلنا نفتحها الحين مع بعض. هذه اللي هي عبارة عن دليل المستخدم. هني أنواع البطاريات اللي ينصح باستخدامها. هذه فيها بعض الأدوات اللي ممكن تنشرها يعني بشكل مستقل تطلب. كلها أوراق. زين، هذه الكاميرا مثل ما تشوفون حجم الكاميرا مقارنة إلى حجم إيدي جدا صغير. هذا غطاء للعدسة، كلها بنفتحها مع بعض وبنشوف إن شاء الله. هذا اللي هو اللينس هود. بطاريات AA، ما في أي شيء ثاني داخل هنا. زين، مثل ما انتم شايفين حجم الكاميرا جدا صغير، يعني عملي جدا.
القطع يركب بالطريقة هذه. طبعا هذه القطعة تساعد أن إذا كان في إضاءة في جهة معينة يخفف من الإضاءة، فلو كان في إضاءة من فوق يساعد في تحديد يعني تحديد قوة الإضاءة. خلونا نشغلها مع بعض. اوكي، هذه الشاشة. طبعا عشان نقدر نصور لازم نحط فيها اللي هو الذاكرة الSD، للأسف مش متوفرة عندي حاليا، بس مثل ما تشوفون هني في الأزرار الجانبية هذه للتحكم في الفيديو. هني جودة الفيديو، المشاهد، وهاي الإعدادات المسبقة على حسب المكان اللي بتصور فيه، يعني سواء كان تصوير داخلي أو تصوير خارجي، بس المعظم يخليها على الأوتو. وهني تحكم في إعدادات الصوت اللي هو اللوكات عشان يخفي الأصوات الخلفية أو الضوضاء. وهذه نوعية الصوت، قلنا أنها هي تسجل 24 بت 48K 96K. وهني الأوتو جين، إذا مثلا كنت في احتفال على حسب نوعية، أو مثلا في ميتينج، فهو يعطيك إعداد مسبق أوتوماتيك. من اليم هذه للتحكم بالصوت، في مدخل حق السماعة، وهذا مخرج عشان توصله في سماعة خارجية عشان تسمع منها. وهني الصوت مثل ما قلنا. في مدخل مايكرو HDMI، وهذه عشان الكيبل اللي يتوصل في اللابتوب. هذه بشكل عام. زين، خلونا نرجع مع بعض، بكلمكم عن بعض الخصائص اللي موجودة في الكاميرا وطرق استخدامها. في لها أكثر من طريقة استخدام، فخلكم معي. مثل ما شفتوا هذه كانت محتويات العلبة. خلونا نتكلم شوية عن خصائص الكاميرا وبعض الاستخدامات اللي ممكن تستخدموا فيها الكاميرا هذه. الكاميرا ممكن استخدامها بالتصوير العادي كتصوير محتوى، ممكن تستخدم كويب كام، ككاميرا تشبكها على اللابتوب وتستخدمها في برامج الاجتماعات. مثلا إذا كان اللابتوب أو الكمبيوتر اللي تستخدمه ما في كاميرا، ممكن توصلها بالكمبيوتر تستخدمها كويب كام. ممكن تستخدم كمايك بحد ذاتها بدون تصوير مرئي. ومن الإيجابيات اللي فيها الحجم مثل ما أنتم شايفين، يعني مقارنة لو حطينا اللي هو آيفون إكس تقدرون تلاحظون حجم الكاميرا. قلنا سابقا أن هي تعمل على بطاريتين AA، أو أنه ممكن تشترون القطعة اللي هي تنضاف للكاميرا كبطارية إضافية ينحط فيها 4 بطاريات AA، فيصير المجموع 6 بطاريات. ولكن ممكن توصيلها أيضا بباور بانك، واوتوماتيكيا تتحول في حال انتهت البطارية اللي هي الباور بانك، اوتوماتيكيا تتحول على AA، أو أن تشتروا لها محول يتوصل من خلال اللي هو الفتحة هذه، فتعمل دايركت على مصدر الطاقة يعني اللي موجود عندكم. سعر الكاميرا 839 درهم، موجودة في موقع أمازون، بحط لكم الرابط في الوصف تقدرون تطلبونها من هناك. أتمنى تكونوا استفدتوا من الحلقة واستفدتوا من المنتج. اكتبوا لي في التعليقات رأيكم في الكاميرا. إذا في أي معلومات إضافية تبون تضيفونها أو أسئلة تبون تطرحونها اكتبوا لي إياها في التعليقات، إن شاء الله برد عليكم. لا تنسون تتابعون حسابات التواصل الاجتماعي للقناة على الانستغرام، سناب شات وتويتر. ادعموا القناة، اشتركوا فيها، شاركوا الحلقة مع ربعكم، مع الناس اللي عندهم اهتمامات بالمحتوى هذا.
ونشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه. السلام عليكم.